جمعية الأورمان في 3 سنين بس عملت 33 ألف عملية قلب مجانا، ما بين عمليات قلب مفتوح وقسطرة في 26 مستشفى في 17 محافظة. كمان بتروح لكل الحالات في جميع محافظات مصر للقضاء على طوابير عمليات القلب في جميع المستشفيات. ولو عايز تتأكد بنفسك ممكن تسأل في كل المستشفيات دي. ساهم معانا عشان ننهي على مشكلة طوابير عمليات القلب في مصر. التبرع لعمليات القلب من مصارف الزكاة والصدقة. اتصل ب 19 455 يوصل لك مندوبنا لحد باب البيت.